بمادة الفيزيك لصف التاسع بالشابيتر اللي كنا عم نشتغل فيه اللي هو تنسيون الترناتيف وبالتحديد الترناتيف سينوسويدال. رح نشتغل اكزرسيس 1 و 2. اكزرسيس 1 خلينا نشوف. اكزرسيس قاطع بشهادة اكيد قبل. لي دو زوسيوغرام يعني هيدا اول واحد وهيدا الثاني 1 et 2 représentent respectivement deux tensions UAB يعني اول واحد UAB والثاني UCD. كيف عرفت؟ respectivement يعني الأولى للأولى الثاني للثاني. En l'absence des tensions في حال غياب التنسيون la ligne lumineuse هيدا الخط اللي بيرسم هيدا هون أو هيدا المتقلب هون هيدا اللي بنقول له ligne lumineuse. La ligne lumineuse horizontale passe par le centre. يعني في حال أنا ما عندي تنسيون بلاقي ligne lumineuse قاطع بالنص هون. تمام؟ هيدا إذا ما في عندي تنسيون بلاقيه قاطع هون هيك بالنص يعني هو زيرو. De l'oscillogramme. La sensibilité verticale اللي هي اسمها SV هون وهون هيدا يعني على الدو فوا هون وهون هي 5 فولت بار ديفيزيون. رح نعمل هلا اكسبلواتاسيون يعني نعمل دراسة على الأوسيوغرام 1 أول واحد. Donnez le type de la tension اللي اسمها UAB représentée par l'oscillogramme 1. أول شي هيدي tension continue. ليش continue؟ إذا منلاحظ الليني لومينوز هيدا الخط reste constante et continue au cours du temps. تمام؟ ليكو corrigé. On a une tension continue car la ligne lumineuse reste constante et continue au cours du temps. طيب la valeur de cette tension est négative. Pourquoi؟ طلعوا لي الليني لومينوز منو موجود لتحت. هذا السبب بقول له انه انا عندي tension négative. Car la ligne lumineuse se déplace vers le bas. لو كانت vers le haut كنت قلت positif. إذا car la ligne lumineuse se déplace vers le bas يعني هو صار تحت الأكس de temps. إذا car la ligne lumineuse se déplace vers le bas. Partie 3. Déterminer la valeur de UAB يعني التنسيون اللي اسمها UAB. UAB رح تجي من هيدا من أول أوسيوغرام. تمام؟ إذا بدي تنسيون اللي اسمها UAB. UAB إيجال Y فوا SV. طيب ما هي نزلت لتحت تقريبا عدوا لي كم ديفيزيون تقريبا 2.4 بس موان 2.4. إذا Y فوا SV ال Y هي موان 2.4 وال SV هو عطاني إياها 5 معناتها رح يطلع معي الجواب موان 12 فولت. هي 12 فولت ولكن انا هون بكون البرانشمان تبعت الاوسيوسكوب حاططهم بالقلب فانا لحتى احصل عليها 12 فولت برجع بقلبهم بصير مثلا انا عم قيس اليو بي ا. Nommer une source de tension permettant de délivrer ce type de tension. هيدا التنسيون اللي اسمها tension continue. بدي سورس من التنسيون اللي بيعطيني هيدا النوع من التنسيون هو الجنراتور او البيل. هيدا هو السورس اللي بيعطيني tension continue. خلينا نشوف exploitation de l'oscillogramme 2. رح نروح باتجاه 2. Donner le type de la tension اللي اسمها UCD اللي موجودة على الأوسيوغرام 2. هيدي اسمها tension alternative sinusoïdale. هلا إذا قال لي justifier بقول له car elle varie alternativement entre deux valeurs positives et négatives au cours du temps. مثل الديفينيسيون. كمان مكتوب بالكوريجي. On a une tension alternative sinusoïdale. طيب partie 2. Déterminer la valeur maximale de UCD en déduire la valeur efficace. الفالور ماكسيمال اول شيء خلينا نجي نشوف الايجريج قديش معنا اياها. خلينا نشوف الايجريج بنقيسها دائما من الاكس اوريزونتال للراس لفوق. عدوا تقريبا الايجريج مع اياها 2.4 اذا ملاحظينها تقريبا 2.4. اذا بدي اليو ماكسيمال للسي دي هي ايجريج فوا اس في. الايجريج هي 2.4 والاس في هي 5 متى رح يطلع معي الجواب 12 فولت. اذا بدي اجيب التنسيون افيكاس عند السي دي هي يو ماكسيمال سور راسين ل2. راسين ل2 اخذتها 1.4 اذا 12 سور 1.4 égale
8.57. هلا بدي اياكم تنتبهوا على شغله كتير مهمه. لما انا بجي بستعمل الاوسيوسكوب بيرسم لي التنسيون اللي هي 12 فولت، يعني بيرسم لي التنسيون ماكسيمال. اما لما بجي بستعمل الفولتمتر بيعطيني التنسيون اللي هي افيكاس. يعني انا اي مقارنه مع تنسيون نومينال ما بجي بقارن التنسيون ماكسيمال، لا بقارن التنسيون افيكاس. اذا بعمل مقارنه للتنسيون افيكاس مع التنسيون نومينال. بدي انتبه للموضوع. Partie 3. Alimentation d'une lampe. On dispose d'une lampe L marquée 12 volts. مكتوب عليها 12 volts. Que signifie l'indication 12 volts pour cette lampe? 12 volts اسمها tension nominale de la lampe. Tension nominale de la lampe. On alimente يعني وصلنا cette lampe successivement يعني أول مرة وتاني مرة avec les mêmes tensions اللي هن UAB et UCD. يعني هيدي اللمبة اللي هي 12 فولت أول شي وصلتها على تنسيون اللي أنا جبتها UAB، ومرة تانية وصلت على التنسيون اللي أنا جبتها UCD. بدنا نعمل دراسة للموضوع. بارتي A عم يقول لي elle fonctionne normalement sous la tension UAB بس elle ne fonctionne pas normalement sous la tension UCD. يعني أنا عم أشتغل تنتين بارتي. طيب اليو ا بي أنا جبتها 12 فولت، واليو نومينال كمان 12 فولت، معناتها اليو ا بي إيجال يو نومينال، معناتها اللامب فونكسيون نورمالمون. طيب خلينا نروح على البارتي الثانية. اليو افيكاس بالسي دي هي 8.57، أما اليو نومينال لللامب هي 12، معناتها اليو أصغر من اليو نومينال، يعني هي بدها 12 أنا عم ببعث لها 8.5. إذن ما بتشتغل بشكل طبيعي، وإنما للامب فونكسيون فابلما أو بري فابلما. رح نروح باتجاه اكزرسيس تاني شوي فكرته تختلف نطفي صغيرة عن الموضوع. أوبورن دون بريز يعني بالبيت، يعني الكهرباء تبعت البيت، البريز اللي بنقول له نحن دو سيكتور إلكتريك. سيكتور إلكتريك يعني كهربة البيت، وإذا قطع معنا شي نهار شي اسمه EDL تعني إلكتريسيتي دو ليبان، يعني كهرباء لبنان. On visualise sur l'écran d'un oscilloscope la figure suivante. جيت رسمت هالرسمة اللي موجودة معي، أو لما أنا جيت عم قيس التنسيون عند البريز طلعت عندي على الأوسيوسكوب هيدي الرسمة. إذا ليكن النص هو الأكس دو تان، وهون عندي الأكس دو او. تمام؟ وهون إذا بدي انتبه على هيدا الإشال اللي عندي، كل شيء فيرتيكال اسمه اس في، اما كل شيء اوريزونتال اسمه اس اش. هو اشال ولكن هني الاس في والاس اش. بريميرمون اول كمان بدي انتبه للشغله، الراسين للدو بدي اخذها 1.4 هون، ما حدا ياخذها راسين للدو كامله 1.4. Quel est le type de cette tension? أكيد on a une tension alternative sinusoïdale justifiée car elle varie alternativement au cours du temps. كمان موجود بالحل اللي عندي. تمام؟ Partie de donner une source qui donne cette sorte de tension. بدي مصدر بيعطيني tension alternative sinusoïdale. اتفقنا انه انا في عندي شيء اسمه جنراتور باس فريكونس او جنراتور ا باس فريكونس اللي انا سميته جي بي اف او الترناتور، فانا علي اختار. اذا انا هون جيت بارتي دو قلت لكم اخترت انا الجي بي اف او الجنراتور باس فريكونس. بارتي 3 calculer la période ainsi que la fréquence. يعني بدي اجيب البريود والفريكونس. بدي اروح انتبه انا البريود منين لوين انا بقيسها على رسمتي. البريود على طول هي بتكون من الكريت لعند الكريت، بقيس عدد الديفيزيونات وبضربهم بالاشال او بالاس اش، او فيني اخذها من عند الكرو من الكعب لمحل ما الاقي كرو تانية، او باخذها من محل ما انا قدرت امنت تله وجوره. يعني هيدي الترنانس وهيدي الترنانس، انا بس امن تنتين الترنانس معناتها انا صار عندي اونت كامله. اذا كمان من هون لهون بلاقي انا كمان عندي 4 ديفيزيون. اذا انا بدي البريود والفريكونس. البريود دائما التي، لا بريود تي هي اكس فوا اس اش. الاكس طلعت معي 4 ديفيزيون، والاس اش هو يعطيني اياها ليك هو الاس اش 5 ملي سكوند، هي الديفيزيون اوريزونتال 5 ملي سكوند. بيطلع معي جواب التي
20 ملي سكوند، ما بتركها بالملي سكوند، دغري بحولها للسكوند فوا 10 اكسبوزون موان 3 بيطلع معي الجواب بالسكوند. بدي الفريكانس، فريكانس ايجال 1 سور تي، يعني 1 سور 20 فوا 10 اكسبوزون موان 3 بيطلع معي الجواب 50 هرتز. هيدي الفريكانس المعتمدة بلبنان، هيدي الفريكانس المعتمدة للأو دي ال بلبنان. بارتي 4A que représente la valeur 308. ليكو الفالور اللي اسمه 308 اللي طلع هون، هيدي تنسيون ماكسيمال، هيدي تنسيون ماكسيمال. طيب ديتيرميني اس في، يعني انا هلا بدي ريلاسيون بين التنسيون ماكسيمال والاس في، ما عندي الا U ماكسيمال ايجال Y فوا اس في. اذا بروح على البارتي 4A، 308 فولت représente la tension maximale. Partie 4B, U maximal égale Y fois SV. معناتها ال SV هي U max sur Y. ال U max هي 308 فولت، أما ال Y 2 ديفيزيون. عدون كم ديفيزيون معي من عند الأكس دي طون لفوق؟ 2 ديفيزيون. إذا ال SV égale 308 sur 2 بيطلع معي 154 فولت بار ديفيزيون. مشان ما أحفظ يونيتي فيني حطهم وطلعهم دغري مباشرة. Partie 5. On branche un multimètre. الملتيمتر فينا نستعمله بشكل انه هو فولت متر او امبير متر، يعني انا بدي اشوف انا شو عم يقيس واعطيه المود دو فونكسيونمون. On branche un multimètre aux bornes de la prise. Alors il indique 220 فولت. هيدا الملتيمتر عطاني 220 فولت، اصلي تنسيون، معناتها هيدا الملتيمتر عم يلعب دور اسمه فولت متر. Quel est le mode de fonctionnement du multimètre؟ دغري بكتب له المود دو فونكسيونمون دو ملتيمتر اي فولت متر. فولت متر، والفولت متر بيقيس التنسيون افيكاس، معناتها 220 فولت هي التنسيون افيكاس، 308 هي التنسيون ماكسيمال. راقبوا لي على البارتي 5 بي que représente la valeur mesurée 220 volts. C'est la tension du secteur. C'est la tension du secteur électrique، هي التنسيون تبعت البيت، ولكن هي التنسيون افيكاس رح ارجع احصل عليها فيما بعد. اذا المود دو فونكسيونمون للملتيمتر هو فولت متر، لانه انا عم يقيس لي التنسيون، ليكو اعطوني 220 فولت، هيدي التنسيون هي افيكاس او هي التنسيون دو سيكتور، هيدي التنسيون المعتمده بلبنان. اذا tension du secteur. Partie 6. Calculer le rapport entre la valeur visualisée المرسوم اللي هو 308 على الأوسيوسكوب مع الفالور اللي حصلت عليه من الملتيمتر. يعني بدي أعمل رابور، يعني أقسمهم، يعني أعمل فراكسيون، أقسم اليو ماكسيمال على اليو اف على 220 فولت، يعني بدي أقسم 308 على 220. هات لنشوف شو بيطلع معي الجواب. 308 sur 220 بيطلع معي 1.4، يعني راسين لل2. هيدي القاعدة اللي بتعطيني اليو افيكاس ايجال يو ماكس سور راسين لل2، معناتها 220 فولت ريبريزنت لا تنسيون افيكاس. ليش عرفتها افيكاس انا من الاساس؟ لانه الفولت متر هو اللي قاسها. اذا هيك بيكون انتهى عندي 2 اكزرسيس.